السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا في حلقة جديدة بالنسبة لسداد الامتحان الوطني. إذا وصلنا للحلقة رقم 5 نشوفوا اليوم الميوسكل. متفقين؟ إذا هنا غادي تلقاو الانستغرام ديالي، وفي الانستغرام غيكونوا دي لايف اللي غيكونوا فيهم الكوريكسيون ديال دي زيكزامان ناسيونو. متفقين؟ وحتى لي سيري ديكزيرسيس ودي ريزومي اكسيتيرا. يعني نحط لكم شي حوايج غادا تفيدكم بزاف باش توجدوا الامتحان الوطني. إذا ديجا شفنا دونك 4 بارتي اللي كانت كتشمل الاي تي بي، وحاولنا نركزوا عليه بزاف. دونك ضروري خاصك تشوف هاد لي بارتي هما الاولين، خاصكم ضابطهم معايا الله يرضي عليك باش كنمشيو با با كيما قلت لكم. غتلقاو في لي ديسكريبسيون. هاد الحلقه هادي كاينه بالعربيه، ديجا مصوره بالعربيه. دونك راه المسلك العربي ديجا عندهم واحد السلسله اللي فيها 20 حلقه ديال الكوريكس ديال البريباراسيون باردون ليكزامان ناسيونال. يعني حتى هما كاينين في لي ديسكريبسيون، شوفهم راه نفس الحاجه غير تراديكسيون. دونك الميوسكل، دونك شنو هو الميوسكل؟ شنو هو لوبجيكتيف من الميوسكل؟ الميوسكل tout simplement fait des cellules. إذا الميوسكل fait des cellules، donc يا إما غيديروا الريسبيراسيون يا إما غيديروا الفيرمونتاسيون. Donc les cellules musculaires ce sont des cellules qui produisent de l'ATP، يعني كيصاوبوا l'ATP à travers deux voies métaboliques comme la respiration et la fermentation lactique. lactique ماشي alcoolique، lactique، حيت lactique كيتوقع عند الأم. Donc شنو هو l'objectif tout simplement؟ هو داك الATP نحولوه لموفمون، contraction relâchement. يعني الميوسكل يستعمل الاي تي بي ويدير كونتراكسيون ريلاشمون. هذا هو لوبجيكتيف. دونك هذا الدرس هذا فيه 3 بارتي، انا قسمتهم لكم. اول حاجه خصني نعرف واحد التسجيلات عضليه دي ميوغرام. هما ميوغرام، هاد الميوغرام فيهم 3 بارتي. كاينه اون سول اكسيتاسيون افيكاس، يعني كنشد الميوسكل سكوليتيك وكندير ليه اكسيتاسيون وحده، باق اكسيتاسيون وحده، اون سول اكسيتاسيون. او دو اكسيتاسيون افيكاس، دو ولا سيري ديكسيتاسيون. نتعرفوا على هاد لي ميوغرام، من بعد نعرفوا ستركتور ديال الميوسكل سكوليتيك، نعرفوا ستركتور ديالو. و سي كوا لا ديفيرونس اونتر موسكل كونتراكتي و ريلاشي. خصني نعرف الفرق بيناتهم. غادي نبداو. دونك غادي ناخدو واحد الميوسكل سكوليتيك وغادي ندير له اكسيتاسيون. ناخدو اي ميوسكل ديال الذراع، الكتف، اللي بغيتي، اي ميوسكل سكوليتيك غادي نديرو له اكسيتاسيون، غادي ولا نهيجوها سو دين مانيير الكتريك، اهاجه كهربائيه باغ اكزومبل، ولا اهاجه من الدماغ من لو سيرفو. المهم غادي ناخدو نجبدو واحد الميوسكل وغنديرو له اكسيتاسيون وحده، خصها تكون افيكاس، اكسيتاسيون افيكاس. مزيان. شنو غدير الميوسكل؟ الميوسكل غيتقلص طق وغيدير غولاشمون، غيتقلص وغيتمدد. ولكن شنو هي الملاحظه؟ ملي كندير اكسيتاسيون الميوسكل كياخد واحد لو طون دروبو ما كيدير فيه والو. يعني هنا درت هنا الاكسيتاسيون، ركز معايا مزيان. هاي هنا اون سول اكسيتاسيون افيكاس. اول حاجه طبقت الاكسيتاسيون هي هادي، كاين واحد لو طون دروبو كيتسمى لاتونس، الميوسكل ما كيدير فيه والو، لاتونس. من بعد كيدير كونتراكسيون، كيتكونتراكتا، ومن بعد شنو كيدير؟ ريلاشمون. دونك هاد الدياغرام هذا شنو كنسميه؟ كنسميه secousse musculaire. Une secousse musculaire. Tout simplement, c'est quoi une secousse musculaire? هي réponse ou la contraction brève du muscle suite à une seule excitation efficace. Et elle se compose de 3 parties. Latence, contraction, relâchement. هادشي اللي خاصك تكون عارف. وفي ليان ديسكريبسيون غتلقاو حتى لي ديفينيسيون ديال الميوسكل. مزيان. دابا دو اكسيتاسيون افيكاس. من غندير دو اكسيتاسيون افيكاس غيكونوا عندي 3 كا. يا اما غيكونوا عندي دو سوكوس ايزولي، جوج ايزولي. كيفاش ايزولي؟ ركز معايا. غادي نطبق الاكسيتاسيون الاولى. شنو يوقع عاوتاني؟ لاتونس، كونتراكسيون، ريلاشمون. وغنتسنى حتى تسالي السوكوس الاولى وغنطبق الدوزيام اكسيتاسيون عاوتاني، لاتونس، كونتراكسيون، ريلاشمون. شنو لقينا دو سوكوس ايزولي. شنو هما دو سوكوس ايزولي؟ tout simplement هي l'application de deux excitations efficaces et on applique deuxième excitation après la première secousse musculaire. يعني ما كنطبق الثانيه حتى تكون سالات الاولى. مزيان. دابا غنشوفوا فيزيون انكومبليت، فيزيون كومبليت. كيفاش فيزيون؟ يعني السكوس الاولى والثانيه بداو كيتفيزيوناو، بداو كيتجمعوا. عندنا فيزيون انكومبليت. سي كوا فيزيون انكومبليت؟ هو كنشدو الدوزيام اكسيتاسيون، ها هي الدوزيام اكسيتاسيون،
وقتاش كنطبقوها في لا فاز في كيل phase de relâchement de la première excitation. يعني fusion incomplète هي l'application de deux secousses de deux excitations musculaires جوج الإهاجات et la deuxième est appliquée pendant la phase de relâchement de la première excitation. كتطبقها في الريلاشمون هاي في الريلاشمون. إذا muscle كيدير لاتونس كونتراكسيون ريلاشمون ما حدا كتهبط كندير اكسيتاسيون كتعاود طلع مزيان. هنا فيزيون كومبليت. الفرق ما بين الانكومبليت والكومبليت وقتاش كنطبقها هنا طبقتها في لافاز دو كونتراكسيون. كيفاش؟ ركز معايا. طبقت ليكسيتاسيون الاولى اش غدير؟ لاتونس كونتراكسيون وهي كدير الكونتراكسيون زدتها الدوزيام اكسيتاسيون غتزيد تكونتراكتا وكتعاود ترجع. دونك هذه كتسمى فيزيون كومبليت. عقل الفيزيون فيها غير دو اكسيتاسيون. دابا سيري ديكسيتاسيون. هنا كنهضر على التيتانوس امبارفي تيتانوس بارفي. مزيانه. شنو هو التيتانوس امبارفي؟ هو l'application de série d'excitation et chaque excitation est appliquée pendant la phase de relâchement de l'excitation précédente. ركز معايا هنا. كيفاش طبقنا هذا؟ كيفاش طبقنا الدوزيام اكسيتاسيون؟ كيفاش طبقناها؟ فين؟ في الغولاشمون ديال الاولى وهذه الثالثه كيفاش طبقناها؟ في الغولاشمون ديال الثانيه وهي غادا. اذا تيتانوس بعدا تيتانوس راه كاين فرق ما بين تيتانوس وفيزيون دو اكسيتاسيون. تيتانوس سيري ديكسيتاسيون. هذه كيفاش كنديروها؟ كنديرو في لا فاز دو غولاشمون. مزيان حتى هذا في الغولاسمون غير هذا فيه جوج وهذا فيه سيري. تيتانوس بارفي حتى هو كندير ابليكاسيون ديال سيري ديكسيتاسيون وهاد لي زيكسيتاسيون كيفاش كيكونوا فاياش في الكونتراكسيون هادو كيفاش كيكونوا في الريلاشمون. سالينا دابا انت كتولي عارف وفاهم. انا غير فهم ليا هاد لي دياغرام علاش؟ حيت كيتحطوا في الكيو كيتحطوا لك في الكيو سي ام اخي كيسولوك عليهم وتحطوا في 2017 2018 في سيسيون نورمال كاينين. مزيان دابا غنعرفوا ستركتور ديال الميسكل. غناخذ واحد الميسكل سكوليتيك يعني اللي هي اللوس مرتبط بالعظم. مزيان دونك هنا باغ اكزومبل عندنا لوس ها هو هذا اللي اون بلو ها هو لوس تو سامبلومون لي مع لوس اترافير داك قلنا داك الطوندون ما عليناش. انا غندخل الميسكل لداخل الميسكل شنو كنلقى فيه دي فيسو حزم دي فيسو مسكولير. مزيان في وسط الفيسو شنو كنلقى دي فيبر مسكولير. سي كوا ان فيبر؟ الفيبر تو سامبلومون هو واحد سيلول مسكولير جيونت سيلول كبيره عملاقه طويله جيونت عملاقه. حيت العضله راه كتشوف خديتي العضله ديال الذراع ولا اي عضله راه كتكون طويله بحال هكا. مزيان اذا الفيبر راه سيلول مسكولير. في وسط الفيبر كنلقى دي ميوفيبريل الياف لوييفات. دونك الميسكل فيه دي فيسو الفيسو فيه دي فيبر الفيبر فيه دي ميوفيبريل هما هادو اللي افيك دي بوين روج. هادي اللي غنرسم دابا هاهي نكملو بالميم كولور اللي غنرسمها دابا افيك كولور نوار. شناهي؟ فيبر وفي وسط الفيبر شنو كاين؟ ميوفيبريل. مزيان حنا غادي في وسط الميوفيبريل شنو كنلقى؟ في وسط الميوفيبريل كنلقى دي ساركومير. دونك سي كوا لونيتي دو باز دو موسكل؟ اصغر مكون ديال الموسكل شكون هو الساركومير. دونك حنا الا بغينا ندرسو الموسكل غندرسو الساركومير. اهم مكون فين على مستوى الموسكل شكون هو الساركومير. عقل لي عليه. الساركومير هو لونيتي دو باز لونيتي ستركتورال ديال الموسكل. واخ وقال لي على الفيبر. شنو هو الفيبر؟ قلنا هو سيلول مسكولار. يعني من غنجي غنقول لك مثلا عندي الفيبر 1 فيبر 2 كيحطوا في لي زيكزارسيس. عندي فيبر 1 فيبر 2. هاد الفيبر 1 فيه دي ميتوكوندري هاد الفيبر 2 ما فيهش دي ميتوكوندري. مي غنسمع فيبر راه سيلول يعني فيه الميتوكوندري دونك ريسبيراسيون
ما فيش ميتوكوندري دونك فيه فيرمونطاسيون. مزيان. دونك غادي نجيو دابا خصني نعرف الرسم ضروري الساركومير ما فيهاش النقاش. هادي عندك لا ميتوكوندري والساركومير خصهم يكونوا كيتعرفوا يترسموا وتعرف تسميهم بلا ليجوند ديالهم. دونك عندنا الساركومير هي واحد لينيتي ديليميتي باغ دو ستريزاد. عندي هنا ستريزاد وهنا ستريزاد. على سمينا ستريزاد هنا عندنا واحد اللتر زاد ها هو كيبقى يتعاود اكسيتيرا. دونك هذا كامل من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، هذا سيدي راه هو الساركومير، هو هذا ساركومير. هاد الساركومير هذا فيه دو فيلامون، جوج ديال الخييطات، فيلامون داكتين اي فيلامون دو ميوزين. فيلامون داكتين تري فان رقيق بزاف تري فان. الفيلامون داكتين هو اللي شاد في الستريزاد، ها هو الفيلامون داكتين هو اللي شاد في الستريزاد، ها هو هذا اكتين، ها هو تري فان. عندنا هنا واحد الفيلامون ايبي كيتسمى فيلامون دو ميوزين، ايبي سميك مزيان تري بيان. دونك عندي هنا واحد الزون، عندي واحد الزون ها هي، عندي هنا واحد الزون. هاد الزون شنو فيها؟ فيها غير لا كولور نوار، فيها غير نوار، والنوار شنو هو الميوزين. دونك الزون اش هي لا ليميت ما بين هاد لاكتين وهاد لاكتين. الزون اش فيها 100% ميوزين، فيها غير الميوزين اقل على هادشي. زيد عندنا هاد البوند هادي كتسمى بوند سومبر. بوند سومبر شريط داكن، يعني ملي كنشدو وكنشوفو افيك الميكروسكوب كنشوفو داك الميسكل كيعطيني دي بوند سومبر دي بوند كلير. الشريطه علاش بوند سومبر؟ البوند سومبر فيه الاكتين والميوزين، اكتين بلس ميوزين، ها هو البوند سومبر فيه اكتين بلس ميوزين قال على هادشي. البوند كلير هادي كتسمى بوند كلير. علاش بوند كلير؟ ما كتبانش، علاش فيها غير لاكتين. لاكتين لا دونسيتي ديالو خفيفه، يعني يعني ما كيبانش بزاف، خفيف. متفقين؟ تري بيان. دونك هنا البوند كلير فيه 100% اكتين. هذا ساركومير. دابا هذا ساركومير اللي هو غولاشي. دابا العضله الى تقلصات شنو هما لي موديفيكاسيون اللي غيوقعوا او نيفو ديال الساركومير؟ هذه كتحط بزاف في الكيس ام عقل عليها. دونك بوندون لا كونتراكسيون ميسكولار خلال التقلص العضلي شنو كيوقع؟ الساركومير غيتقلص. ركز معايا، الساركومير غيتقلص. مادام الساركومير غيتقلص هذا ستري وهذا ستري شنو غيوقع لهم؟ باق غيتقاربوا. دونك اول حاجه on note pendant la contraction musculaire on note le rapprochement des deux strizades. les deux strizades شنو غيوقع لهم؟ غيتقاربوا مزيانه. raccourcissement du sarcomère. الساركومير الا كان هذا هو الطول ديالو باغ اكزومبل سنتيمتر تولي 0.7 سنتيمتر مثلا، صغار المهم غير صغار. هاي raccourcissement du sarcomère. اذا لي دو ستريزاد غيتقاربوا، raccourcissement ديال الساركومير مزيانه. زيد لا زون اش حتى هي غتصغر، لا زون اش غتصغر. كاين اللي غيقول لي علاش خاصنا نمسحو هاد الشيء. دونك هذا صافي سال الدور ديالو. طبيعة الحال شي خصو يكون تكتب. الا خدينا ساركومير كونتراكتي المهم هادشي نحاولو نرسموه بسرعة وصافي. ها انت شنو وقع؟ لي دو ستريزات شنو وقع ليهم؟ تقاربوا لي دو ستريزات ياك. شكون قلنا عاوتاني؟ راكورسيسمون ديال من؟ ديال الساركومير. الزون اش، لا زون اش شنو غيوقع ليها؟ حتى هي غتصغر. راكورسيسمون ديال الزون اش، ها هي صغارت. راكورسيسمون دو لا زون اش. لا بوند كلير، هادي هي البوند كلير، هي هادي ما بين الميوزين و ستريزاد. شنو وقع ليها؟ ما بين الميوزين و ستريزاد صغارت. اذا انت باش تخرج من هاد الدوامه هذه كامله، انا نقول لك حاجه وحده عقل عليها. ملي كتوقع الكونتراكسيون ميسكولار كلشي كيتبدل، جوج الحوايج ما كيتبدلوش، كلشي كيتبدل من غير جوج ديال الحوايج. شكون هما؟ البوند سومبر
البوند سومبر ما كتغيرش، البوند سومبر ما كتغيرش. Par contre, pas de modification de la bande, ماشي كلير هنا، de la bande sombre. La bande sombre ما كتبدلش، ما كتبدلش البوند سومبر. متفقين؟ لا لونغور دي فيلامون. كيفاش لا لونغور دي فيلامون؟ إلا كان الأكسين فيه مثلا 9 نانومتر غتبقى فيه 9 نانومتر. كان الميوزي مثلا فيه حتى هو 10 نانومتر غتبقى فيه 10 نانومتر. يعني غير كيوقع غليسمون ديال لاكسين مع الميوزين، غير كيغليسيو كينزالقو. عقل على هادو ابخوندغ لا يرضيك. Par contre, pas de modification, pardon, de la bande sombre, la longueur des filaments. ما كيتغيروش هادو ما كيتغيروش. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لنا les événements conduisant à une contraction musculaire. الأحداث اللي كتعني تقلص عضلي. خصنا نعرف لي زيتاب. باش العضلة تقلص خصني سي ا دو بلس، خصني سي ا دو بلس بلس لا تي بي. خصني سي ا دو بلس و لا تي بي. لا تي بي ملي كيجي من الريسبيراسيون ومن الفيرمونطاسيون. سي ا دو بلس ملي كيجي من الريتيكولوم اندوبلازميك او الشبكة الساركوبلازمية. نشوفوا لي زيتاب كوندويزون ا اون كونتراكسيون مسكولير. دونك هاد لي زيتاب هادو كيبقاو تري امبورطون، خصهم يتضبطوا. دونك اول حاجه باش نهضروا على الكونتراكسيون مسكولير خصنا نعرفوا لي كومبوزون ديال لاكسين وديال الميوزين. دونك بالنسبه للميوزين فيه تيج بلس دو تيت، يعني تيج بيلوبي، يعني تيج ها هي الساق تيج وديك التيج فيها دو تيت. هادو هما لي كومبوزون ديال الميوزين. اذا الميوزين فيه اون سول بروتيين سميتها لا ميوزين، ولا ميوزين ها شنو فيها. دونك هنا غادي ندير اون سول بروتيين. شنو هي لا ميوزين؟ نفسها لا ميوزين. بالنسبه لاكتين فيه 3 بروتيين، 3 بروتيين. يعني اون جينيرال شحال من بروتيين عندنا او نيفو ديال لي فيلامون؟ عندنا 4، عندنا 3 في لاكتين و 1 او نيفو ديال الميوزين. اذا لاكتين شنو فيه اكتين، تروبونين، لا تروبونين et la tropomyosine. مزيان. دابا غنبداو نمثلو هادشي غنمثلوه هنايا. دونك لا كونتراكسيون مسكولير nécessite la présence d'ATP, de CA2+, et l'actine et la myosine. مزيان. اذا غنبداو نمثلو دابا الميوزين هو هذا تيج بيلوبي. نفس الحاجه غادا تعاود هنا، نفس الحاجه غادا تعاود هنا. مزيان. باش كيتميز تيت دو ميوزين، لا تيت دو ميوزين باش كيتميز فيكساسيون دا تي بي، فيكساسيون دا تي بي. ياك حنا قلنا الكونتراكسيون مسكولير نيسيسيت لا تي بي. لا تي بي من غيتصاب شكون اللي غيفيكسي؟ غيفيكسي تيت دو ميوزين، غيكون هنا باق، هنا لا تي بي كيكون هنا. مزيان. باش كيتميز عاوتاني تيت دو ميوزين؟ كيتميز انه كيدير دي روتاسيون، يقدر يدور، عنده واحد الميكانيزم كيدير واحد الموفمون سيركولير. دونك روتاسيون او بيفوتمون بحال. Troisième caractéristique ديال tête de myosine, se lie avec l'actine. يقدر يرتبط مع الاكتين. مزيانه. دابا حنا عطينا الميوزين، عطينا المميزات ديالو. دابا غادي نشوفوا الاكتين، نشوفوا دوطخ كولور. الاكتين شنو فيه؟ الاكتين فيه 3 بروتيين ياك، فيها سيدي اكتين، تروبونين، تروبوميوزين. غادي نديرو اول حاجه الاكتين هو هذا افيك كولور بلو. مزيان ولا صافي نخليوه بحال هكا. دونك هذا اللي افيك كولور نوار هو لاكتين. عندنا تروبوميوزين غنديرو افيك كولور فير، ها هو افيك كولور فير هنا. افيك كولور فير. وهنا شنو عندنا عاوتاني؟ افيك كولور روج هو تروبونين.
افيك كولور روج هو التروبونين غنديرو هنايا مزيان. اذا شنو هو الدور ديال التروبوميوزين؟ التروبوميوزين هو اوبستاكل حاجز ما كيخليش الميوزين يرتبط مع الاكتين، ما كيخليهمش متفقين. اذا بحال دابا هذا هو الاكتين، ها هو هذا هو الاكتين وهذا هو الميوزين، هو الميوزين فيه التيت هنا، يقدروا يديروا ليزون، قلنا بان التيت دو ميوزين غادي تفيكسا مع الاكتين بحال هكا، يقدروا يتلياو. ولكن شكون اللي حابسهم؟ حابسهم واحد البروتيين سميتو تروبوميوزين، ها هو ما مخليهمش يرتبطوا، ما خلاهمش فيكساو، ما خلاهمش يرتبطوا. اذا غادي نجيو هنا، ها هو دونك تروبوميوزين كيدير الدور ديال اوبستاكل امبيش لا ليزون اونتر لاكتين اي لا ميوزين. مزيان. اذا دابا شنو هو اول حاجه غادي توقع في الكونتراكسيون ميسكولير؟ هو غيدخل سي ا 2 بلس. سي ا 2 بلس من غيجي من واحد الشبكه سميتها ريتيكولوم اندوبلازميك. كاين اللي غيقول لي استاذ هذه فين كتكون؟ كتمشي للفيبر، هذا هو الفيبر اسيدي، هذا هو الفيبر ميسكولير. هنا كاينه، هذه هي الريتيكولوم، ها هي هنا، والساركومير كاين هنا، الساركوميرات كاينين هنا لداخل، وهنا كاين واحد لي بور، واحد الابواب كيكونوا مسدودين، وهنا كاين سي ا 2 بلس. دونك اش كيدير سي ا 2 بلس؟ الا جات ليكسيتاسيون كيخرج منين؟ كيخرج من الريتيكولوم اندوبلازميك vers le sarcoplasme. هذا كيتسمى ساركوبلازم. اذا سي ا 2 بلس غيجي هنا، غيدخل هنا. اش كيدير سي ا 2 بلس؟ سي ا 2 بلس se lie avec la troponine. عقل، سي ا 2 بلس مع من كيتليا؟ مع لا تروبونين، سي ا 2 بلس كيتليا مع التروبونين. لي دو شنو كيديروا؟ اش كيديروا هاد لي دو؟ تو سامبلومون كيحيدوا déplacement de la tropomyosine. Donc, suite à une excitation efficace, on note la libération de CA2+ dans le sarcoplasme qui se lie avec la troponine pour déplacer la tropomyosine. غيتحيد التروبوميوزين، غيولي par exemple هنا غيديبلاص. مزيان. من بعد شنو غيدير تيت دو ميوزين مع لاكتين؟ شنو غيدير؟ تيت دو ميوزين غيتفيكسا مع لاكتين بحال هكا، اذا الفيكساسيون ديال ا تي بي راه نفيكسي الا تي بي. دابا غتحقق هذه محققه مفيكسا، كاينه لا تي بي فيكساسيون كاينه، سولي افيك لاكتين. دونك سي ا 2 بلس سولي افيك لا تروبونين. شنو غيوقع من بعد في ليتاب 2؟ غيوقع ديبلاسمون ديال من دو لا تروبوميوزين باش نربحو الوقت، دو لا تروبوميوزين. زيد من بعد شنو غيوقع؟ فيكساسيون دو لا ميوزين سور لاكتين اي فورماسيون د كومبلكس اكتوميوزين. هذا كيتسمى كومبلكس اكتوميوزين. علاش كومبلكس اكتوميوزين؟ حيت فيه لاكتين والميوزين. اذا ها انت شوف معايا، تيت دو ميوزين غيتفيكسا مع لاكتين بحال هكا، ولكن ما غيتفيكسا حتى يدخل سي ا 2 بلس وغيديبلاسي شكون؟ كيفاش كانوا في الاول؟ كانوا بحال هكا. غيجي سي ا 2 بلس غيتليا مع التروبونين وغيدفعوا التروبوميوزين. من بعد هادو غيتفيكساو بهاد لا فاصون هادي بحال هكا. من بعد شنو غيدير تيت دو ميوزين؟ غيدير روتاسيون، غيدور. اذا تيت دو ميوزين من بعد شنو غيدير؟ فيكساسيون ديال من؟ ديال اكتين بلس ميوزين، متفقين؟ من بعد شنو غيدير تيت دو ميوزين؟ غيدير روتاسيون، كيدير روتاسيون ب 45 دوغري، 45 النص ديال واحد لونغل دغوا، متفقين؟ غيدور في هذا الاتجاه هذا. فين غيدور؟ هذا كيتسمى لو سونتر د ساركومير. هذا غيدور فيغ لو سونتر، هذا حتى هو غيدور فيغ لو سونتر. شنو غيوقع للميسكل؟ غيتكونتراكت. هادشي اللي كاين. دونك نكونوا عارفين لي كاركتيرستيك كيفاش كيوقع هادشي. دونك هادشي ماشي صعيب، غير ركز معايا وغادي نفهمو مزيان.
دونك الحصه الجايه شنو غادي نديرو فيها؟ الحصه الجايه غادي نديرو واحد الكيو سي ام، غادي نصلحوا واحد الكيو سي ام باش غندخلوا في الجينيتيك. دونك حنا غاديين ايتاب باغ ايتاب ايتاب باغ ايتاب باش ناخذوا لي زانفورماسيون ديالنا، وفي الاخر غادي ندير واحد الكوريكسيون ديال واحد لي زيكزامان ناسيونو. اذا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.